سكنه للبيع في الفيسبوك، حوس على F2 ب F3 ويزيدوني، ما كانش. قال لك الراس في الراس والزيادة ما كانش. قلت لهم لا. كي يتقلق ويقول لي نروح نكت له وندير له ونعمل له 11 شهر برا ولدي انايا، سيبوه الجوارين بردان، يعيط لي في الليل يقول لي اماني بردان، راني في القهوة بالعاني، وهو بيبات تحت الحيطان على حدي وانا مانيش داريه، مانيش داريه. نهار اللي نسيبو مقلص في الدرج نحمي الماء نطبخو وندي له باه ندير له رجليه ويديه، نقلع له الحوايج المشمخين نشفهم عند الجوارين وندي له ذوك من البلاكار رجع حدا ليه، ندير الزيت في الرزوز تاع البيبان باه ما يطرطقش، ما يحسش بيا بلي راني نخون في الماكلة ونديلو. انا تدمرت، انا ما ريحتش كاع 64، مازال ما ريحتش. اللي قاعدة نهار قاعدة نمشي كي المهبول، مانيش عارفه روحي، الناس شرحت تهضر معايا مانيش عارفه، نقول لي صباح الخير ما نمسك خير، صايبه جلابيتي فوق الباب ونجري نحوس على هذا نقزم في القصره نديلو نشري له في الصوالح كريدي من الحوانت وندي نلبسلو. انا ما نضريت، ضريت حياتي كاملة تدمرت، مازال ما ريحتش. غير البارح اللي رقدت حياتي رمضان كامل الناس انا صايمه الليل وزايده النهار. ولدي انا اللي دار مو محلولة ويرقد لي انا ولدي في الدرج، دار مو محلولة ويرقد لي وياكل لي في الخيام ويطلب لي الصبح ويهضروا فيه. لا اله الا الله محمد رسول الله.